كتير بتقول ان هي كانت سهله. اسمها ايه دي؟ ما تتحلش خالص، ما تتحلش خالص، مفيش حد بيعرف. واللي كان شد ده مستوى الامتحان في مستوى ان ده لا كان صعب جدا. دي حاجه بره المنهج يعني؟ لا لا لا، بس هو مشطط ان هو ان هو الامتحان طويل وصعب. انت فاضل دلوقتي؟ اه دلوقتي الامتحان نفسه صعب. اه الامتحان نفسه صعب. انت الامتحان شايف ان حد كله بيقول لك انا ما حلش يا ابني. الامتحان اساسا انت لو مذاكر هتعرف تحل. ما حلش ما حلش اصلا انت عارف ولا لا؟ ده مفيش اسهل من دول. ما حلش دول كل الناس يعني اللي حاجه غريبه اول مره نشوفها. ازاي اصلا في اسئله عامله كده؟ احنا يعني ازاي بنعمل كده؟ احنا بني ادمين على فكره، محدش مراعي ان احنا اصلا صايمين في رمضان. ان الامتحان جاي زباله بجد يعني، وحش جدا. مفيش مراعاه اصلا لاي حاجه. اقولك ايه؟ الامتحان هو ايه؟ انا بقى اللي بقول